صحيت من النوم لقيت كميه شتايم ليا في الازهر على ماتش منتخب الجزائر لما خرجت امبارح. والله العظيم كميه شتايم لابويا وامي. انا اتشتمت، بس هقول لك ماشي، بس ابويا وامي ما اقدرش اقول منها كلمه. والله العظيم ما اقدر اقول منها كلمه. اتشتمت ليه؟ بيقولوا لي بيشتموني عشان انا انتقدت نقد. قلت لكم انتوا ما كنتوش تستحق، يعني مبروك ان انتوا خسرتوا، لان انتوا كنتوا تستحقوا. يا ريت كان منتخب الجزائر اللي في كاس العرب هو اللي كان بيلعب دلوقتي، كان عنده روح حلوه. بيشتموني بيقولوا لي عشان انت بتحبي المغرب فبتقول لنا كده. هو انا ايه علاقه المغرب بالجزائر؟ انا بنتقد مصر حتى. يعني انا مصر لعبت دلوقتي، انا منزله فيديو نقد. على فكره انا لسه مفاجاه بالشتايم بعد ماتش مصر، انا ما مسكتش التليفون. انا عندي سؤال، هو يستحق ان انا اتشتم بالاب والام؟ يعني نسيتوا حتى كل المدح اللي انا كنت بمدحه في الجزائر وكانت بتلعب ماتش حلو؟ مجرد شايفيني ان بحب المغرب او بقول المغرب بتلعب لعبه حلوه فانتوا شخصنتوها قوي ان انا بحبي للمغرب ان انا قلت كده. انا مش لاقي كلام اقوله على فكره. والله العظيم اتشتمت كلام قسما بالله ما اقدر اقول منه كلمه. يعني كلمه ما اقدرش اقولها. ما قلتش لابويا وامي اني شتمت. والله العظيم يمكن لما يشوفوا الفيديو يعرفوا ان هما اتشتموا، يعني بجد. انا مش مسامحه اي حد شتمني ولا شتم اهلي وانتوا نسيتوا كل النقد البناء اللي انا مدحته لكم قبل كده. مجرد ان انا قلت ان دلوقتي بس ان انتوا وحشين والفريق كان وحش وعشان انتوا اللي عملتوا في نفسكم كده، انتوا حرين. مش ندمانه. انا ياما مدحتكم وانتوا نسيتوا المدح ده. مجرد شايفين ان انا بحب المغرب يعني بمدحها عشان هي بتعمل انجازات. ف معلش انا بس مش عارفه اتكلم. انا مش مسامحه والله العظيم. خلاصه كلامي انا مش مسامحه اي حد شتمني انا واهلي. نقول ان انا المغرب بتحبني او ان انا بحب المغرب ملوش علاقه بالجزائر. انا عمري ما دخلت الماتش ده في ماتش ده بهاجم منتخب مصر لما بيلعب عشان حسام حسن بيبقى غلطان. اي حد بيغلط انا بقول رايي فيه. انا مجرد قلت لكم رايي عملته فاجئ. نسيتوا كل اللي فات. نسيتوا كل اللي فات. انت بتصدقوا بايه؟ المغرب اللي انتوا يعني اتهمتوني ان انا قلت كده عشان المغرب بتحبني. المغرب انا كنت اطلع اقول المدير الفني اخطا. محدش بيعمل كده. محدش عمل فيها كده. محدش عمل فيها كده. انا مش ندمانه على الفيديو ومش همسحه، هفضل سايباه. فانتوا حرين. وكل شتيمه ليا بحسنه وبس. مش لاقي كلام اقوله تاني. مش لاقي كلام اقوله تاني غير ان انا بس صعبانه عليا شتيمه اهلي. والله العظيم انا عارفه ان انا اتشتمت. وعلى فكره انا اتكلمت اصلا عشان شتيمه اهلي. يعني انا متوقعتش ان الموضوع يوصل لكده. والله العظيم والله العظيم ما بصيت على الازهر الا بعد ماتش مصر. لسه رافعه الفيديو اتخضيت من الشتايم اللي جايه لي. لقيت كميه ازهر، لقيت كميه شتايم. مش لاقي كلام اقوله غير ان انا ياما مدحتكم وانتوا في الاخر قابلتوا ده بذنب. انتوا مش عايزين حد حتى يقول رايه. يعني انا ما ينفعش اقول رايي، لا اتشتم. لا واتشتم بابويا وامي. يا ريتني انا اللي اتشتمت. طب والله العظيم لو كنت اتشتمت كنت سكت. طب والله كنت هسكت. وحياه رب انا ايدي كمان بترعش والله. يعني بصوا يا جماعه بعمل كده ايدي بترعش. والله العظيم انا لما بجد لما بيحصل معايا موقف كده ممكن ايدي كلها ترعش وممكن اعيط تلقائي. بس انا بس ماسكه نفسي عشان انا في فيديو. بس صدقوني انا مش مسامحه والله. وعلى فكره اقول لكم حاجه، والله العظيم ما مسامحه شتيمه اهلي ومش ندمانه على الفيديو. انا مش ندمانه. واقول لكم على حاجه، ماشي المغرب بتحبني وانا بحب المغرب. انتوا حرين. انتوا حرين. انتوا مش قابلين حتى حد ينقدكم يبقى انتوا اللي عندكم المشكله مش انا. مش انا ياما مدحتكم. ده انتوا بتقولوا لي عشان حب المغرب. ايه علاقه ده؟ يعني انا لسه مضحكه والمنتدى خطير الجزائر مسحتوا كل ده. مش قادره اتكلم عن كده لان لما بكون متوتره بتفضل ايدي بس تتهز ومبقاش عارفه اتكلم كويس. فخلاص هما حرين وحقي عند ربنا.